يا صباح الخيرات. جعل الله كل أيامك خيرات ونعيم ووفرة يا رب على الدوام. بعض الشباب على الصفحة كان بيسأل مفيش أي تسريبة كده لكورس أسرار النعيم. فإن شاء الله الرحمن الفيديو ده فيه تسريبة بسيطة من أسرار النعيم. الكورس بتكلم فيه عن معظم أنواع النعيم أو أعلى أنواع النعيم، اللي هو نعيم السكون والسلام الداخلي، ونعيم السرور والسعادة اللي هو عكس الحزن، ونعيم الأمان التام اللي هو عكس الخوف، ونعيم الغنى، ونعيم الثراء والوفرة اللي هو أعلى بكتير من الغنى، ونعيم التسخير والاستخلاف، وإزاي تعمل كل شيء في الكون وفي الأرض من غير ما أي قوة أيا كانت تعرف توقفك طالما أنت ماشي بصورة صحيحة وفق القوانين الكونية. فأنا هاخد جزء صغير كده مهم شايفه من وجهة نظري للناس عن سيكولوجية الفقير والغني. نفهم الأول يعني إيه غني، ونفهم إيه الحاجات اللي في عقلية ونفسية الفقير بتخليه يفضل في الفقر على طول، وإيه الحاجات اللي في عقلية وشخصية الغني بتخليه يزداد غنى دوما ويصل إلى الثراء. الأول يعني إيه فقير؟ هل الفقير اللي ما عندوش فلوس؟ هقول لك بحكم خبرتي، يمكن الحمد لله تقريبا مفيش يعني اقدر اقولها وانا مطمئن كده، مفيش حاله في الحياه حد فقير جدا او حد مريض او حد ملك او حد وزير او حد رئيس الا وقابلتهم خلال سنين حياتي في شغلي. فبقول لك ان في ناس ممكن يكون ارصدته في البنوك مبالغ لا تتخيلها ولكنه فقير. الفقر هو الاحتياج. ممكن يكون عنده رقم مادي ولكنه فقير ومحتاج للسعادة. ممكن يكون عنده زوج أو زوجة، لو هي واحدة ست يعني عندها زوج أو زوجة ولكنه فقير إلى الأولاد. ممكن يكون فقير للأصدقاء، فقير للصحة. دي كلها حالات الفقر. الفقر هو إن يبقى فيه شيء أنت محتاجه ومش موجود عندك في حياتك. قد تكون فقير للسعادة، فقير لحالة من السلام الداخلي أو الاستمتاع. فبعض الناس اللي مش مدركين الفرق بين الحاجتين دول يظنوا أن كثرة المال هي الغنى، ولكن صدقني في ناس كتير معهم. يعني أذكر مرة كان في حالة من الحالات كنت بتعامل معاها شخص وزوجته، وأنا مع زوجته يعني الشخص ده عنده مبلغ ضخم في البنك، ضخم ضخم بمعنى الكلمة، وانا بتعامل مع زوجته بتقول لي ده يعني مقفل علينا ومزنق علينا ومش عارفين نعيش، لانه داخل في صراع وبيقارن نفسه بقرايبه وباولاد عمه واولاد خالته وعاوز يبقى اعلى منهم، فعمال ضاغط على نفسه بقاله 7 أو 8 سنين ما بيصرفش، مضيق قوي او زي ما بيسموها بالمصرية رابط الحزام، وعلشان رصيده في البنك يبقى اعلى من قرايبه ومن زمايله. فده حالة فقر للأسف. حتى النعم اللي ربنا اداها له مش عارف يستمتع بيها. فانتبه من حالة الفقر، لأن الفقر هو حالة احتياج. وركز في الجملة دي وخليها دايما حلقة في ذهنك، وركز في الجملة دي وخليها حلقة في ودنك. الدنيا ما بتديش محتاج. ده قانون كوني يسري على كل الظروف. لو كنت في حالة احتياج مش هتعرف تاخد اللي انت عايزه، ولو حصلت على شيء مادي تظن انه سيشبع احتياجك، صدقني هتلاقي المحصلة في الاخر مزيد من الاحتياج، وهشرحها يمكن بعدين ان شاء الله. هتكلم دلوقتي عن سيكولوجية الغني وسيكولوجية الفقير. حاجة الغني بيتعامل معاها بطريقة والفقير بيتعامل معاها بطريقة. ونصيحة مني، ركز قوي في الكلام اللي هقوله، اسمع الحلقة كلها الاول وبعدين عيد تاني سماعها بنية كتابة النقاط المهمة والتركيز بالتفصيل، لأنك كل ما قعدت سماع الحلقة كل ما اكتشفت حاجات وحاجات نورت جواك أكتر. أول حاجة هتكلم في 7 نقاط، هي حاجات كتير قوي بس هتكلم في 7، اخترت 7 كده هقولهم في الحلقة دي. 7 أشياء الفقير بيتعامل بيهم والغني بيعمل عكسهم. أول حاجة إن الشخص الفقير عقليته مبرمجة على تتبع المجاني، والشخص الغني عقليته مبرمجة على اني قبل ما احصل على الشيء انا غني سأنفق ثمنه، هدفع ثمنه. تعال نبص بعمق شوية في النقطة رقم 1 دي.
مش انت بتلاحظ دايما الناس الفقيرة لما تدور على اكل بتلاقيها دايما بتبحث عن المجاني، يا اما يروح يشحت اكل او يروح مثلا للموائد الرحمن او الناس اللي بيبقوا عاملين اكل بصورة مجانية او تبرعات، بتلاقيه دايما بيتتبع هذه الاماكن وبيروح عشان ياكل منها. في اللبس مثلا بتلاقيه بيتتبع الاماكن اللي فيها تبرعات ويروح يحاول يحصل على اللبس المجاني او اللبس اللي غيره كان لبسه قبل كده من الناس اللي يعرفهم او الناس اللي ما يعرفهمش ايا كان. بيتتبع. مش معنى كده ان حصولك على المجاني غلط، ممكن شيء طبيعي حد مثلا يتبرع لك بحاجه او حد يديك هديه بحاجه او حد يدي لك حاجه مجانيه اوكي، او يعزمك عزومه ماشي، بس ده يبقى جزء بسيط من حياتك، مش انت اللي بتتتبع الشيء ده، لان ده بيبرمج في عقلك انك فقير فقير فقير. تعال نبص بقى، ده انا اتكلمت في مجال الاكل، اتكلمت في مجال اللبس، تعال نشوف مجال المعلومات. نفس عقلية الفقير بتلاقيه في مجال المعلومات بيبحث عن المجاني، هي شحاتة بس هو مش واخد باله. ودي بقولها لك والله وانا خايف عليك عشان تكون منتبه، لان كل مرة انت بتبحث فيها عن المعلومة بشكل مجاني او بتبحث فيها عن اكل بشكل مجاني او بتبحث فيها عن لبس بشكل مجاني، كلهم زي بعض. انت بتعمل برنامج عملي بتقول انا فقير انا فقير انا فقير، فستجذب مزيد من الفقر لحياتك. حتى لاحظ كده، لو دخلك 5 هتبقى محتاج 1، لو دخلك 10 ان كانت العملة هتبقى محتاج كمان 2، لو دخلك 30 هتبقى محتاج كمان 4، لو دخلك 100 هتكون محتاج كمان 10 ولا 20. دايما هتكون في حالة فقر اللي ماشي بسيستم تتبع المجاني ده، او تتبع برضه شكل ثاني، تتبع العروض او تتبع التخفيضات او تتبع الاوكازيونات او ايا كان. انا كل ده ببرمج في عقلي ان انا فقير. وهكرر، مش معنى كده ان اللي يبقى في مكان يلاقي اوفر او عرض او تخفيض ما ياخدوش، دي حاجة اشكر ربنا عليها، فرصة جت قدامك، بس مش انت اللي اصلك وحياتك كلها عايشة على تتبع المجاني. عصفورة طلعت وعمالة تصوصو فشكلها ناوية تشارك معانا في الفيديو. الغني بيعمل ايه بقى؟ الغني عارف، وركز كويس قوي، انا هتكلم في السلبي وهتكلم في الايجابي اللي هو عكسه. احرص على انك تعيش الفترة الجاية طول الوقت في الحالة الايجابية بسيكولوجية الغني، بعقلية الشخص الغني. الغني عارف ان ربنا قال لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وبالتالي هو عارف ان اي شيء في الدنيا له ثمن ولازم ينفق عشان يحصل عليه. وبالتالي لانه حاسس بالغنى وعارف انه غني، فجايب مشاعر وذبذبات الشخص الغني وطاقة الشخص الغني، فتلاقيه قبل ما يحصل على الشيء بيدفع قيمته، بيدفع ثمنه، وبيبرمج نفسه على هذه الحالة، فبيفضل دايما في حالة غنى، وتلاقي حياته كلها أكثر وفرة يوما بعد يوم، إلى أن يصل بقى لحالة الثراء، وده الوفرة الشديدة في المال أو في الرزق أيا كان نوعه. يعني إيه لن تنالوا البر حتى تنفقوا؟ يعني مفيش شيء في الكون مجاني. الغني عارف كده كويس قوي، واعي للمعلومة دي حتى لو ما قالهاش. جرب كده، خد نفس، طلعه. الفقير يظن، وده وهم او ظن، يحسب ان الهوى مجاني، لكنه مش منتبه انه مستحيل ياخد هوى الا لما يدفع هوى. لازم يخرج، لازم ينفق يطلع حاجة. الغني عارف كده، الغني عارف انه مستحيل ياكل الا لما يخرج، ينفق ما في المعدة. الانفاق هو خروج كل شيء، اي شيء من طاقتك، اي شيء خرج من طاقتك هو انفاق، واي شيء دخل على طاقتك هو اكتساب او اكل. معايا؟ وبالتالي مهم جدا ان انا اكون واعي المعلومة دي. لن تستفيد من الاشياء الا بقدر انفاقك. الفقير مثلا، عقلية الفقير، تعال بقى نسيب الفلوس ونركز في الانفاق حتى في العلاقات. سيكولوجية الفقير ما بينفقش عشان ياخد، امال بيعمل ايه؟ بياخد وبس. يعني لو هو زوج، وارجو يا زوجة لو بتسمعيني انتي الاحكام، انا بكلم الزوج اللي بيسمعني، الكلام ده شخصي للي بيسمعني فقط.
اللي هياخد الكلام للحكم على الآخرين، دي أحد سلوكيات الشخص الفقير. ركز في نفسك. أنا بكلم الزوج دلوقتي، لو في زوج قدامي وأنا والله العظيم خايف عليك بنبهك، لما تبدأ تطلب من زوجتك تحترمك وتقدرك وانت اصلا ما انفقتش عليها نفس الشيء اللي انت عايزه منها، احترام وتقدير، دي سيكولوجية حد فقير. هتلاقي حياتك كلها في حالة احتياج دايما، وقد يصيبك امراض، تبقى في احتياج للصحة وانت مش لاقي، او في احتياج لفرص وانت مش لاقي، او في ظرف طارئ زانق عليك فانت محتاج لمخرج وانت مش لاقي. ودي كلها من شكل الفقر او اشكال الفقر. الشخص الغني عارف ايه كويس قوي؟ عارف ان انا مش هحصل على احترام الا لما انفق احترام. هدي احترام، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. انا بحب الاحترام، سأنفق احترام. الزوجة كذلك، اللي بتطلب من جوزها يفهمني ويقدرني، طب ما انت عمالة تحققي معاه وانت اصلا مش فاهماه ومدخله نفسك في المواضيع بتاعته، ولما يحاول يبرر لك مش عارفه تفهمي، انت بتفهمي بمزاجك، وبالتالي حاولي تفهميه. لما تديله فهم، تنفقي عليه تفهم وتقدير للموقف بتاعه، صدقيني هيجيلك اوتوماتيك تفهم وتقدير لحالتك منه مباشرة. فمهم اكون مركز كويس قوي. انا اديت كذا مثال ان انا شخصية الشخص الفقير بياخد من غير ما يعطي، عايش على المجاني ايا كان الحاجة، اكل، علم، ملابس، صداقات، حتى صداقات. خليني ادي مثال. الشخص الفقير لو بصيت في اصدقائه وصديقاته، الناس اللي حواليه يعني، وسألته الصديق ده بقى صديقك ازاي، يا هيقول لك كان زميلي، كان جنبي، يا جنبي في المواصلات، يا جنبي في البيت، يا جنبي في السكن، يا جنبي في المدرسة، يا جنبي في الجامعة. ما بينفقش، اللي جنبه بقى صاحبه، بقوا جنب بعض بقى لهم فترة، بقى صديق. عشان كده دايما ياخدوا صدمات فوق دماغهم لانه ما انفقش عشان يطلع صديق. الغني بيعمل ايه بقى؟ ممكن يبقى زميل ماشي، رفيق ماشي، لكن الصديق هو اللي لازم اجرب واختبره واشوفه في مواقف واشوف منه حاجات واديله حاجات واشوف العطاء والاخذ منه عامل ازاي. ولما انفق هذه الخبرة وهذا التست وهذا الاختبار وهذا الوعي، ساعتها اختار ناس معينة تبقى اصدقائي، لان عارف ان الصديق وقت الضيق، عارف ان الصديق المرء على دين خليله، يا هيوقعني يا هيرفعني. وبالتالي لازم اشوف الانفاق بتاعه واشوف الشيء بتاعه اللي انا عاوزه واقدر يكون صديق، وانا كمان انفق عليه تركيز ووعي واختبار ومواقف يبان منها انه يستاهل انه يكون صديقي. ده اول نقطة. النقطة رقم 2، سيكولوجية الفقير او عقلية الفقير بيعبد الظروف، بيعبد الواقع اللي هو عايش فيه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو هو عايز يطلع رحلة مثلا او عايز يشتري حاجة، بتلاقيه بيقول انا هطلع رحلة، طب مرتبي كام؟ مرتبي كذا، فبيظبط نفسه على المرتب كده من غير ما ياخد باله برمجة في العقل ان الهي هو المرتب. وهتلاقيه دايما بيبص على الحاجة، العين بصيرة والايد قصيرة، لانه بيعبد مرتبه. ده للأسف دينيا هو بيقول ببقه بلسانه ان الله غني، ولكن جوه بيقول الله فقير. استغفر الله العظيم يا رب. لانه والله لو واعي ومؤمن ان الله غني مستحيل يقول كده. تعال نشوف بقى الغني بيعمل ايه. الغني واعي ان الله غني، بيعبد الغني الله سبحانه وتعالى. حتى لو هو في وظيفة بياخد فيها مرتب، هو شايف نفسه محتاج اكتر من كده او يستاهل اكتر من كده، هتلاقيه بيعمل حاجات تانية هنا وهنا، وداخل في فكرة وداخل في مشروع وعامل كذا. انا عارف ان ربنا هو الغني وهو اللي هيلهمني وهو اللي هييسر لي وهو اللي هيديني. وبالتالي تلاقيه كل شوية بيكبر وبيكبر وبيكبر، والفرص بتجيله من كل اتجاه. الفقير لانه بيعبد الظروف، بتلاقيه يبص على الغني، يا ابن المحظوظة انت ايه بيحصل لك الكلام ده ازاي؟ ده انت محظوظ، حظك حلو. شايف؟ بيعبد الحظ. حتى مش يقول الله، لا، الحظ. لازم يحط حاجة ما هياش عنده. الظروف، اصل ما عنديش ظروف. البلد، اصل ما عنديش نفس البلد. المكان، اصل ما عنديش نفس المكان. الفقير لما يلاقي حد مثلا بيتكلم على سعادة او راحة، تلاقيه بيقول ايه؟ ايوه، ما انت عايش في مكان كويس، ما انت مثلا في حكومة كويسة،
او في ظرف كويس لو حد بيتكلم من دولة تانية مثلا، لان هو بيعبد الظروف، مش مدرك ان في اله هو اللي بيحكم المواضيع دي كلها، مش مدرك ان في نفس البلد بتاعته وفي نفس الظروف بتاعته ناس تانية عايشين سعداء لانهم بيعبدوا نفس الاله. ده عقلية الفقير او سيكولوجية الفقير، بيعبد الظروف. الغني بيعبد الله، فتلاقيه دايما ربنا يلهمه افكار ويديله حاجات تطور من نفسه اسرع مما يتخيل. النقطة رقم 3، الفقير حتة الحلال والحرام عنده مش واضحة، مشوشة. اكل حقوق الناس عنده سهل جدا وهو اصلا مش مدرك يعني ايه حقوق. وانتبه، لانه مش مدرك انه بياكل حقوق الناس دايما حقه متاكل، دايما هتلاقيه في حق بيدور عليه ومش عارف ياخده دايما. الغني واعي جدا للحقوق، لا يمكن يحصل على شيء الا لما يعطي الحق لاهله، واعي جدا للحلال والحرام. يعني ايه؟ يعني الغني، يعني الفقير ممكن لما يعوز مال يسرقه، يمخمخ ازاي يسرق او ينصب عشان يحصل على المال. لما يعوز برنامج على الكمبيوتر يفكر ازاي يسرق او ينصب عن طريق مسميات مختلفة بقى جديدة اسمها الكراك او السيريال نمبر، الحاجات المسروقة عشان يحصل عليها. لو حد عامل كتاب هو عاوزه، هو اول حاجة بتيجي في دماغه المجاني، الحرام، هو انا هدفع ليه؟ ده لو لقى الحاجة مفيش اي حاجة بالحرام او حاجة بالحلال حتى مجانية الا بالفلوس هيبقى متضايق وزعلان، كأن اللي بفلوس ده مصيبة مش عارف اوصل له. هو بيبرمج نفسه على الفقر. حتى لو بيسمع اغاني، حتى لو افلام، هو كل حياته ماشي بالسرقة او ماشي بالمجاني، بالشحاتة. والله العظيم انا خايف عليك فبسميها باسمها الحقيقي، لانك كل ما سميت الحاجات بمسمياتها الحقيقية هتعرف توصل بمنتهى البساطة. ده يعني تقبلها مني، والله العظيم اعتبرني اخوك وخايف عليك. حتى لما يعوز حاجة في بلده بينزل يشحتها في شكل شحاتة جماعية اسمها مظاهرات، والله العظيم هي اسمها كده. الغني بيعرف ياخد اللي هو عاوزه من اي حتة في الدنيا، ولا يمكن مخلوق على وجه الارض يعرف يأثر عليه ايا كان الظرف. والله لو ابليس هو اللي بيحكم ما هيعرف ياخد منه حقه، ولا هيعرف يوقف له الدنيا. ليه؟ لان في اله بيحميه. هو واعي الموضوع ده كويس قوي، وبيعرف ياخد حقه كويس جدا في اي مكان في الدنيا، وهو ده الحق. لكن عقلية الفقير او الشخص الفقير ما يفهمش الكلام ده، لازم مستني حد اللي يديله، مستني حد اللي يعمل له، حد اللي يشغله، ظروف، واقع. يعني احنا لسه بنتكلم عن الحلال والحرام. الفقير ما بيفهمش الحق يعني ايه. وللأسف بلاحظها دايما في مجتمعنا العربي. معظم الكتب، يعني انا قعدت مع بعض اسر لعلماء كبار جدا جدا مؤلفين كتب رائعة عبقرية. المكتبات وشركات الانتاج او المكتبات اللي تعمل توزيع والنشر سرقوا التراث بتاعهم، والله العظيم، من غير اي حقوق، وعمالين يطبعوه وياخدوا فلوس بالحرام، وهذا الشخص وعيلته لا يحصلون على اي شيء. لكن الدول اللي بتقدر الحق تلاقي اللي عنده جهد فكري او جهد علمي مقدر، فبتلاقيه كله بيهتم بالعلم، كله بيهتم بالقراءة اللي هي اول امر في الدين. الشخص الغني لما يعوز اي حاجة لازم يشوف مصدرها الاصلي فين، مين المنتج، مين اللي عاملها، ويحصل عليها من المكان الاصلي او من المكان اللي هو يستحق انه ياخد الفلوس دي. ما ياخدش حاجة مجاني او حاجة حرام. هو واعي، حتى لو برنامج على الكمبيوتر، حتى لو كتاب، حتى لو كذا. عارف، انا بحكي حاجة حصلت لي زمان كان عندي ما لا يقل عن 500,000 كتاب PDF، مكتبة ضخمة جدا من PDF، ومكتبة ضخمة جدا من الاغاني والافلام والى اخره. وكنت عايش حرام في حرام. الجهاز كان حرام، البرامج اللي عليه حرام، البرامج اللي كنت بشتغل بيها وبكسب منها فلوس كانت برامج مسروقة، فما كانش فيه اي بركة في الفلوس نهائي. واتنصب عليا وحصل لي مصايب 2007 8 من 2003 4 بيحصل لي الكلام ده. ما كنتش فاهم ليه، زي اي شاب متعود، ما كنتش اصلا حتة حلال وحرام داخله دماغي لغايه ما فهمت المعلومة دي.
اول حاجه عملتها ان انا قلت طب انا لسه الدنيا مزنقه معايا، قعدت احوش لغايه ما جبت اول حاجه حلال، كان نسخه البرنامج اللي بيشغل الجهاز. والله العلي العظيم اسعد، حتى المتعه حتى السعاده، اسعد مره في حياتي وامتع لحظه في حياتي وانا بنزل الويندوز، وانا بنزل النسخه الاصليه اللي انا شاريها بفلوسي. حتى المتعه دي البركه بقى، استمتاع. واذكر حتى كمان كان في بعض الحاجات عندي مهمه زي برامج كبيره سعرها غالي، قلت طب انا يا رب بيني وبين ربنا انا مش عارف اسدد فلوسها، دخلت شفت السعر بتاعها كام وكتبت ورقه بيني وبين ربنا يا رب ده دين عليا، الرقم ده انا هعتبر نفسي مستلفها من صاحب الحاجه لغايه ما اجمع المبلغ وهسدده، واعتبرته دين. واول باول، لان كان في برامج ما ينفعش استغنى عنها، اول باول كنت بسدد كل ما يتجمع عندي مبلغ ومن غير ما تحسبها. الفقير بيحسبها بالارقام، الغني بيحسبهاش بالارقام، سايبها على ربنا، واعي طالما ربنا قال لي امشي بالحلال اذا سيرزقني من حيث لا احتسب. انا كده بتقي. ومن حيث لا احتسب يعني عمرها ما هتيجي في دماغك، ما تحتسبهاش، ما تفكرش فيها، والله ما هتيجي في دماغك. هتلاقي دايما كل اللي انت عايزه بيجيلك بوفرة رهيبة. تعال اوريك حاجة كده بيني وبينك، شوفها ونرجع تاني. قلت لك ان انا اول ما بدأت كان عندي حوالي 500,000 كتاب مسروقين، لكن لما ادركت موضوع الحلال والحرام وربنا سبحانه وتعالى يسر لي ان انا احصل على النسخ الاصلية للكتب، وبالتالي انفق على الشيء قبل ما اتعلم منه او استفيد منه، كانت النتيجة ان ربنا سبحانه وتعالى يسر لي ان يبقى عندي مكتبة انا بعتبرها من اكبر المكتبات اللي انا، او اكبر مما كنت اتوقع ان انا ابقى عندي حاجة زي كده في حياتي. دي مثلا واحدة من ضمن المكتبات اللي عندي. وفي المركز مكتبة كمان فيها مجلدات ضخمة جدا وموسوعات عالمية كبيرة. الخلاصة ان اول ما تبدأ تمشي في التراك انك بتاخد الحاجة بالحلال هتلاقي ربنا يسر لك كل اللي انت عايزه. حتى مثلا كان بعض اصحابي بيجيبوا افلام 3D، كان لسه بقى الخاصية 3D بالنظارات نازلة جديد، فكانوا بيسرقوها اونلاين ويسحبوها، لان بينزل تقريبا اغلى فيلم بتشتريه في العالم هو الفيلم النسخة 3D. تقريبا كل دول 3D، الكاتيجوري ده وده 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 كلها افلام 3D. حتى كمان الطبيعة، انا بعشق الطبيعة وبعشق بعض البرامج بتاعت ناشونال جيوغرافيكس، فكنت بحرص دايما ان انا اجيب النسخة اوريجينال وابدأ بروقان اتفرج عليها في البيت. او بعد كده اشتركت على بعض المواقع اللي بتخليك تشوف الحاجات اوريجينال مدفوعة من الشركة. والحاجة الاحلى كمان اني بقيت عامل هوم سينما 3D، بقعد بروقان وبمزاج اتفرج عليها باستمتاع، بتحس انك جوه الفيلم غايص جواه، مستمتع، عايش حياتك زي ما انت عايز. الخلاصة اللي عاوزك تستفيد منها من اللقطة دي ايه؟ انك اول ما تبدأ ايا كان مكانك ووضعك الان على المنحنى الاعتدالي بتاع الفقر او الغنى، ايا كان الرقم اللي عندك، اول ما تبدأ تعيش بعقلية الغني، بتتعامل مع الامور بالحق وبالحلال، هتلاقي ربنا بيفتحها عليك فوق ما تتخيل، وهتعمل حاجات لا يمكن بالورقة والقلم لو حسبتها كنت تتوقع انك تحصل عليها. مرة في مرة في مرة هتزداد وهتزداد، مع لئن شكرتم لا أزيدنكم. استمتع بالشكر، استمتع بالزيادة، وعيش بالحلال. شفت كلمة ربنا هيحاسبني عليها، والله الذي لا إله إلا هو. من يوم ما بدأت أتتبع الحلال، أي حاجة هاخدها بدي للشخص حقها أيا كانت هي إيه، والله ومن حيث لا أحتسب، ما في شيء أردته أو شئته إلا وربنا وفر لي كل الماديات اللي أجيبه بيها، وفي الأحلى وكل الظروف والعلاقات والفرص والوسائط اللي توصلني ليها. يعني لو حاجة مش بفلوس لكن محتاجة واسطة ولا علاقة عشان توصل لها، ربنا يسر لي حاجات من حيث لا أحتسب. والله كان في أوقات معينة كان أولاد رؤساء دول بيتدخلوا لحل الموضوع أو لتوصيلي للهدف اللي أنا عايزه ده، نتكلم فيها بعدين. فاللي أنا أقصده
انك هتبدأ تلاقي حاجات لا تتخيلها ولا يمكن تدخل في دماغك او تحتسبها بتظهر لك لما تكون بتتحرى الحلال. الحلال معناه ان الشخص اللي عمل الشيء ده هو مقيم له رقم وحطه بالرقم ده. لو انت اخدته من غير ما تديله رقم، تأكد، الله يحكم بالحق، تأكد انك هتدفع الفلوس دي، هتدفعها في مرض، في روشتة الدواء، هتدفعها في حد ينصب عليك. كل الارقام اللي انت واخدها من الناس والله هتتاخد منك، ده حق. فكده كده هتتاخد، طلعها بالحلال بدل ما تتاخد منك بمشكلة وبمصيبة وانت مش واخد بالك. كما تدين تدان. وهو صاحب الحق ده هتلاقي ربنا وفر له حاجات وفرص وجاله حاجات كتير فيها الرقم اللي انت سرقته وهو مش واخد باله او ما يعرفش. ايا كان دينه، ايا كان ملته، ايا كان جنسيته، ايا كان هو ايه، ده حق والله. حتى لو حيوان او طير، لو انت ألمته وخليته يتألم هيجي لك نفس الدرجة، ده حق. وبالتالي ركز كده، إذا كنت لازلت الآن تعاني من الوصول إلى حقوقك فتأكد إنك واكل حقوق آخرين، وما تقعدش تجملها. أنا قلت لك اللي عندي، براحتك، اسمع آراء ناس تانية. هتلاقي ناس تقولك لا يا عم وما اعرفش ايه، براحتك، خليك معاهم. يعني أنا أعرف ناس، أنا مرة اتقال لي يا عم العلم لا العلم ممكن تاخد عادي، مش مهم، العلم ما ينفعش فيه فلوس. براحتك، اعمل اللي انت عايزه، جرب ده وجرب ده. وبالتالي لما تدرك بقى حقوق الفكر وحقوق ايا كان الجهد، سواء كان جهد، على فكرة الجهد العقلي اكثر يعني قيمة واغلى من الجهد البدني. يعني لما تسرق جهد عقلي لحد عامله وتاخده مسروق، انت كده ممكن تدفع مبلغ كبير جدا عن لو اخدت جهد بدني من حد تاني. تخيل بقى، مش انت لما حد يشتغل بجهد عقلي بيكسب اكتر؟ اللي فكر فكرة زي الفيسبوك كسب اكتر ولا اللي بيشيل طوب وزلط في عمارة بتتبني؟ طب نجيب نفس مثال العمارة، عمارة بتتبني، اللي عمال يشيل طوب وزلط وبيبني العمارة بيكسب اكتر ولا اللي فكر في تصميم العمارة وعمل الرسم البياني بتاعها وال3D جرافيك بتاعها؟ طب بيكسب اكتر ولا صاحب فكرة العمارة، رجل الاعمال، صاحب الافكار دايما يكسب اكتر. الفكر هو اغلى عملة، بتكلم فيها بالتفصيل في كورس قوة الكلمة والتفكير اللي هو اول كورس للشباب، تمهيد للخطوات النعيم ان شاء الله. فمهم جدا تنتبه لهذه النقطة رقم 3، الفقير لا يدرك الحلال والحرام، الغني يدرك الحلال والحرام ويقدر الناس بمنتهى القوة، ولا يمكن يحصل إلا لما يتأكد. طب في حد ممكن يسأل سؤال ويقول بس في ساعات برامج أو حاجات محطوطة فري، ماشي. أحيانا بعض الناس علشان الناس تعرفهم وتدرك القيم اللي عندهم والحاجات اللي عندهم بيحط حاجات عنده على السايت بتاعه أو عنده على الموقع، هو حاططها هدية للناس، هو مقدرها ما هو أنا عندي منتج، الله أمرني بالإنفاق، ففي جزء من الإنفاق اللي عنده بيكون صدقات، صدقة علمه أو جهده أو خبرته، هو بيتصدق بيها على صفحته، منها صدقة للناس ومنها أن الناس تتعرف عليه. لما حد يدخل يسرق الحاجة دي منه ويحطها عنده على الصفحة، يعني هو مش جهده وحاطط الحاجة دي عنده، دي سرقة جهد برضو. يعني من الآخر لما تيجي تحط حاجة مثلا عندك على الصفحة، يا إما تشيرها من صفحة اللي عملها عشان تكون محافظ على الحقوق، يا إما تحط حاجة نتاج جهدك أنت وفكرك أنت. ممكن تكون قريت كتاب ولكن أنت بتقوله بصياغتك وبوعيك وبفهمك وبتجربتك، أوكي. لكن هتاخد نص أو هتحط نسخة PDF أو فايل كامل، يبقى أنت كده بتسرق وبتنتهك الحقوق حتى لو هو حاططها مجاني. تخيل، لأن أكيد زي ما اتفقنا مفيش شيء مجاني. وبالتالي عارف اللي بيتصدق برضه بيتصدق لأنه سيحصل من الله سبحانه وتعالى على أضعاف 700 ضعف، لازم هتلاقيه بياخد الأضعاف دي. وبالتالي مهم جدا هو الشخص يكون أو كل واحد يكون منتبه لهذه الحالة، لأن كونك غير مدرك للحلال والحرام دي من أول أو من أكتر الحاجات اللي بتؤدي لجذب الفقر في حياتك. النقطة رقم 4، الفقير يقيم الشيء بالجهد والوقت.
الفقير، ودي حتة سر مهم قوي، الفقير يقيم الشيء بالجهد والوقت، الغني بيقيم الشيء بقيمته وفايدته. يعني ايه الكلام ده؟ هقول لك قصة صغيرة وانتبه كويس قوي عشان تدرك الفكرة. مرة واحد صاحب مصنع، المصنع عنده حصل فيه مشكلة، عطل، فسأل على حد متخصص، فجابوا له احسن حد متخصص في المجال ده في دولته. فجاله الشخص رجل كبير محترم مهندس خبير واعي، دخل شاف المكن وقعد يدور عليه كده، بيدور فيه بالراحه ويبص، وقام قايل له العطل في الحته الفلانيه، احنا محتاجين قطع غيار بحوالي 100-110 دولار مثلا، وهشتغل حوالي ربع الى تلت ساعه، والتكلفه الاجماليه هتكون 250 الف دولار. صاحب المصنع قال له ايه؟ ربع ساعه ب 250 الف دولار؟ يعني 15 دقيقة ب 250 ألف دولار؟ يعني الدقيقة تقف. وقعد بقى يحسبها ويمنطقها بالوقت وبالكيلو بقى والكلام ده. قال له بص حضرتك، أنا قلت لك السعر، عاجبك كان بها، مش عاجبك شكرا. قال له لا خلاص شكرا يا باشا، شكرا. طبعا أنا بقولها بصياغتي وأسلوبي يعني. المهم صاحبنا أو المهندس أو الخبير ده ساب المكان ومشي، بس قال له على فكرة لو طلبتني تاني اعذرني، هيبقى أجري 500 ألف دولار. سلام عليكم. التاني اتريق عليه وقعد يستهزأ وسابه ومشي. عارفين بقى حبايبنا اللي بيطلعوا، يا باشا ده هم 10,000 دولار وهخلصها لك، يا باشا 20,000 دولار. قعد يجيب واحد ورا التاني ويخبطوا ويجربوا ويعرفوا وكل واحد يقول له العطل بسبب معين والعطل في حتة معينة، وفي ناس ما كانوش عارفين العطل فين أصلا. المهم قعد على مدى أسبوع وشوية يجرب، صرف في الأسبوع ده ما يقرب من 90 أو 80 ألف دولار، عطل خط الإنتاج بخسائر رهيبة معايا، والعمال أجرهم ماشي وهم أسبوع كاملين مش شغالين، خسائر من كل اتجاه. فأما اتصل بالمهندس مرة تانية قال له على اتفاقنا. صاحب المصنع قال له اوكي على اتفاقنا. فجه بدأ يبص على المصنع، قال له بص في أخطاء حصلت، في ناس لخبطت حاجات أكتر، فقطع الغيار هتزيد شوية والشغل هيزيد شوية، يبقى مثلا نص ساعة أو ساعة. المهم دخل جابوا قطع الغيار، نص ساعة إلى ساعة، صلح المصنع، خط الإنتاج اشتغل، كله بقى زي الفل. صاحب المصنع بقى إيده متقرصة وهو بيدفع الفلوس أو بيديله الشيك، قال له بس أنت غالي قوي كده ليه؟ قال له والله العظيم أنا مش غالي. قال له ازاي؟ ده ساعة كاملة ب500 ألف دولار ليه؟ قال له ما تحسبهاش كده، أنا شوف أنا أنفقت قد إيه جهد ووقت وفلوس وصحة وتجارب أو تجارب يعني، لغاية ما عرفت الخطأ ده فين وبيحصل إزاي وبيتعالج إزاي. فأنا مش ببيع لك نظير جهدي، لا، أنا ببيع لك المعلومة اللي أنا أنفقت فيها سنين من عمري واشتريت مكن مستعمل كتير لغاية ما عرفت هي فين. أنت جبت ناس تانية وقعدت تجرب وتشوف، كان ممكن تنفق لا أنفقته وتاخد وقت وخسارة في كل اتجاه لغاية ما تعرف هي فين. أنا قعدت لي كذا سنة لغاية ما عرفت العيب ده بيطلع إزاي وبيطلع منين وإزاي يتعالج. وبالتالي المهم القيمة، المهم الفايدة اللي حصلت عليها، مش الوقت ولا الجهد. الأغنياء عارفين كده كويس قوي، عارفين ان اغلى شيء في الكون هو المعلومة. وبالتالي ممكن شخص غني يبعت لحد بطيارة خاصة ويقعد معاه ساعة يدفع له مبلغ قد كده. انا اعرف واحد صديقي، كنت مرة رجل اعمال كبير قوي هو، فبيقول لي اسكت، انا قعدت مع واحد دفعت له 200 ألف دولار في ربع ساعة. قلت له ليه؟ قال لي فكرة خلتني اضاعف خط الانتاج بتاعي. هو عنده مصنع سيراميك، خط الانتاج بتاعي، وجابت لي افكار للمنتج زودت الدخل 3 اضعاف. فكرة في ربع ساعة كده. خبير معين في مجال التسويق او الابتكار الابداعي يعني، قال له انا هجيلك هقول لك فكرة كذا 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 تمنها كذا. قال له تعالى، وبعت له طيارة خاصة وفضى معاه ربع ساعة، قعد دفع له الفلوس واخد القيمة. الغني عارف كده كويس قوي، وبالتالي بياخد القيمة
فمش مهم عنده بيدفع ازاي، يقوم ربنا يرزقه بكل المادة اللي هو عايزها عشان يحصل على القيمة، لأنه واعي لهذا القانون الكوني الرهيب، قانون الجهد أو القيمة. النقطة رقم 4، وركز كويس قوي في النقطة دي، سيكولوجية الفقير أو عقلية الفقير بيصرف على الشهوة والجسد أكتر بكتير مما بيصرف على القيمة والنفس. الغني بيصرف على القيمة والنفس أكتر من اللي بيصرفهم على الجسد والشهوة. شوف كده المصاريف اللي صرفتها الشهر اللي فات، طلع رقم أيا كان الرقم، شوف نسبة اللي صرفته على جسمك كهدوم، ملابس أو ملابس داخلية أو شرابات أو أحذية على جسمك، أو على شهوتك زي أكلك، شربك، لو بتعمل حاجة بقى من إياها يعني شرب أيا كان، شوف صرفت قد إيه. دي كلها شهوات برضو من ضمن جسمك. البيت اللي أنت قاعد فيه دي حاجة للجسم، وبالتالي شوف أنت بتصرف قد إيه، مقابل ده شوف صرفت قد إيه على عقلك، ده قيمة، على العلم ده قيمة. القيمة غذاء النفس والشهوة غذاء الجسد، وبالتالي شوف أنت بتصرف على القيمة قد إيه وبتصرف على الجسد قد إيه. كل ما لقيت النسبة أكبر في اتجاه الجسد أو الشهوة، اعرف نسبة فقرك في الحياة عاملة إزاي. الغني مش كده، الغني بيصرف على القيمة أكتر، وأكتر صرفه تفكير، يعني ممكن يقعد له يوم كامل عمال يفكر ويجاهد بالتفكير عشان يوصل لفكرة معينة، دي مصاريف رهيبة، فيطلع له فكرة يعمل بيها بيزنس رهيب ويعمل بيها أفكار لها قيم عالية جدا ويفيد عدد رهيب من الناس. ما انتش بتلاحظ ان الآباء والأمهات الأذكياء اللي بيهتموا بتعليم أولادهم ويدخلوهم حاجات تعليمية بيكون فيها مبالغ كبيرة ولكن التعليم صح، الأولاد دول لما يتخرجوا بتلاقي كل فرص الدنيا متفتحة قدامهم، لأنه أنفق في العلم، أنفق في القيمة. دي تغذية النفس أو تزكية النفس بقى لو سميناها الاسمها الحقيقي. وبالتالي قيم كده انت على مدى كل شهر أي قيمة بتهتم بيها أكتر، وركز: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، مش أوتوا الأكل ولا أوتوا الشرب ولا أوتوا الأحذية ولا أوتوا المساكن. وبالتالي أنا بعتبرها أهم شيء في الكون الاهتمام بالعلم. كل ما اهتميت وأنفقت عليه أكتر، كل ما جالك عائد تعرف تجيب بيه كل شهواتك اللي انت عايزها بقى. ما هي الشهوات حلال ولكن إلا بقى ما حر منها، ولكن انت مش هتعرف تجيب كل اللي انت عايزه بمنتهى الحرية إلا ما تهتم الأول بالبذرة اللي بتفرخ رزق كبير. ودي النقطة رقم 5. النقطة رقم 6 ودي مهمة قوي: الفقير عايش دايما بالأحكام وقناعات سلبية جدا عن الفلوس، عن الأغنياء، عن الحياة. أما الغني عايش حر، قناعات إيجابية، واعي الحياة بمفهومها العميق، فاهم كويس قوي، ما بيحكمش على حد والناس كلها أحرار. تعال نفهمها بعمق أكتر. الفقير مثلا تلاقي عنده قناعات على الفلوس، مثلا الفلوس مش كل حاجة، فتلاقيه بيبرمج نفسه انها مش كل حاجة. الحب أهم، الحنية أهم، الرحمة أهم، الأخلاق أهم. طب يا عم الاتنين حلوين، يعني ينفع تقول الإيد اليمين أحسن ولا الإيد الشمال؟ الدماغ أهم ولا البطن؟ ما كلهم مهمين. الفقير دايما يعزل حاجة كده: لا الفلوس مش مهمة. لاحظ كل اللي بيقول الفلوس مش كل حاجة بص على حياته، أتحداك لو كان ثري. لكن الغني عارف ان الفلوس شيء مهم ومهم جدا في الحياة، وبيوازنه مع الخلق ومع القيمة ومع الحب. الفقير متبرمج من الآباء والأجداد. عارفين في بعض الخليج مثلا يقولك ايه؟ الفلوس وسخ دنيا. والله وسخ دنيا. قصص كنا بنسمعها زمان، كان في أسرة جميلة بيحبوا بعض وحياتهم زي الفل ورائعة جدا، وفجأة كانوا فقراء أصلا وحياتهم ماشية زي الفل، وأول ما بقوا أغنياء الراجل اتجوز على مراته والبيت خرب والدنيا باظت. أفكار، مصايب سلبية، قناعات مدمرة في أذهان الناس
بتخليهم فقراء. بيتبرمج عنده ان الغنى ده حاجة وحشة. قناعات كتير بنناقشها بقى بالتفصيل مع الشباب، ولكن انا بدي نماذج ان في قناعات سلبية كتير مخليه عايش في الفقر. حتى لما يروح مثلا لحد، احنا عارفين ان كل واحد بحسب القيمة اللي هو حاططها. في ناس متقنين، في ناس بيحبوا يعملوا يصرفوا على حاجاتهم وعلى منتجاتهم وعلى محلاتهم. في حد بياخد محل في مكان بيدفع له مبلغ غالي جدا في الشهر، وحد تاني بيسترخص في اي حتة، وبالتالي ده بينعكس على قيمة البضاعة او قيمة المنتج اللي بيبيعه. يقوم الفقير لو لقى حد حاطط سعر هو شايفه غالي، يقوم قايل ايه؟ ده نصاب، ده حرامي. هو ما يعرفش هو انفق ايه، وممكن يكون بيدفع في الشهر مبلغ هو نفسه لو سمعه يتخض، وبالتالي بيحمل المبلغ ده على المنتجات بتاعته. وبالتالي هو لانه في مكان معروف الناس كلها بتيجي، هو انفق، بيطبق مبدأ الانفاق زي ما ربنا امره، فصرف مبلغ ضخم جدا في الشهر عشان ياخد في المكان ده. يقوم ربنا يجيب له الناس اللي معاها فلوس، اللي بتشتري الحاجة بضعفين او 3 وهي راضية، فبيرزقوا وبيرزقهم وما بيخرجوا مبسوطين لانه سهل عليهم، وفي مكان شيك وفي مكان مكيف وفي مكان ما دي كلها قيم. انت مش عاجبك يا سيدي ما تجيبش منه. الفقير يبدأ يلقح كلام، يبدأ يحكم، ده نصاب، ده كذا ده كذا. الغني بيبص على السعر، عجبه جابه، ما عجبوش شكرا، هو حر. حتى لو لقى حد تاني بيبيعه بسعر اقل لا يمكن يتدخل في نيات الناس، ما يعرفش الظروف عامله ازاي، ما يعرفش كل انفاق كل واحد فيهم عامل ايه، ما ينفعش السورس المصدر اللي هو جايب منه، ما يعرفش المصدر. قد يكون ده جايبه من مصدر غالي وده جايبه من مصدر رخيص، قد يكون ده جايبه هو مسافر وجايبه قطعه قطعه، ده جايبه جمله، هو ما يعرفش وبالتالي ما يحكمش. فالغني لا يحكم، بيبص على المعروض يشوف هو عايز ايه ياخده، مش عاجبه يمشي. الفقير يا اما يلقح يا اما يحكم. دايما شايف الاغنياء سلبيين، الاغنياء متغطرسين. ده حتى يعني كلمه بقولها للشباب كده بيضحكوا عليها في الكورس، بيسموا الغنى غنى فاحش، جايه من كلمه فاحشه. يعني من كتر القناعات السلبيه ما لقوش على الغنى كلمه غير الفحش. انت متخيل؟ فشيء اللي بيستخدم هذه الالفاظ والله ما هيدوق طعم الغنى في حياته. ده انت شايف الحاجات سلبيه. ويا سلام بقى، والله العظيم مره واحد بعت لي، اقسم بالله كنت مستغرب جدا، بعت لي بيقول لي ايه؟ اللهم احيني فقيرا وامتني فقيرا واحشرني في زمرة الفقراء، بالنص زي بقول كده بالنص. فانا بقول له ايه يا عم اللي بتقوله ده؟ قال لي ده حديث نبوي. قلت له انت اتاكدت؟ اذا كان ربنا بيقول الشيطان يعدكم الفقر من الشيطان، وما اكثر ما تم اختلاقه على النبي والكذب على النبي في الكلام بقى اللي في الموروث بتاعنا عشان يخلي الناس فقيرة، لدرجة وانا اسف مش قصدي تريقة، ان اقنعوا الناس ان سيدنا محمد قال ان ربنا يوم القيامة الاغنياء هيعلمهم الادب، هيوقفهم 40 سنة مش هيدخلوا الجنة الا بعد الفقراء. تخيل، وصلوا ناس انهم يقتنعوا ان ده كلام للنبي. والله لو الامة كلها حلفت ان سيدنا محمد قال الحديث ده او قال الكلام ده لا يمكن حد عاقل يصدقه. يعني الفقراء ده واضح ان انا يعني بحكمي او بحكم تخصصي واضح ان اللي عامله كان عنده فقر وعنده غل من الاغنياء، فعاوز يعلمهم الادب وعاوز يفش غله فيهم، فراح مألف الحديث ده ان ربنا هيفضل سايبهم كده 40 سنة بره الجنة متمرمطين لغاية ما الفقراء يستمتعوا، والانبياء والصالحين سيدنا عثمان اللي كان ملياردير كله يفضل واقف بعيد كده 40 سنة لغاية ما الفقير اللي ما عرفش قواعد ربنا وما طبقش الدين صح فكان فقير، لان اللي بيطبق الدين صح بيبقى غني، هو ده اللي هيخش الجنة الاول. شوف لدرجة ايه حرفوا حتى في النصوص الدينية لبرمجة الناس على الفقر. وبالتالي براحتك، في ناس بتقول ان ده كلام النبي، عاوز صدقه يا سيدي والله انت حر، يوم القيامة ربنا يحكم بيننا، صدقه، انا خايف عليك، اعتبرني بخرف، صدقه، وبالتالي شغل عقلك وتبين. الفقير عايش في الافكار دي، حتى كمان تلاقيه عمال يفاصل ويجادل ويعني بيطلع عين الشخص قبل ما يديله المبلغ، فتلاقيه هو نفسه
بيطلع عينه قبل ما ياخد فلوسه. ولو بيعمل بيزنس والله هتلاقي الناس بتطلع عينه عشان تديله فلوس. بص على الغني كده، هتلاقيه دايما بيصرف ببذخ بحب. لما بيدي لحد مبلغ بيديله مبلغ حلو، بتلاقيه ما بيقعدش فاصل، لانه بيقول يا رب انا اللي هيطلب مبلغ هديهوله، فانا ردها لي يا رب، لما اطلب اي مبلغ سخر لي اللي يديهولي. وبالتالي تلاقيه بيتعامل مع ناس بمنتهى البساطة بمنتهى الود. عقلية الغني، انا غني، انت عايز 5 خد 5، عايز 10 خد يا سيدي 12، انت عايز 17 خد يا سيدي 25. يقوم ربنا يبعت له في حسب شغله اللي يديله ويديله ويديله، لانه عايش بعقلية الغني. النقطة اللي بعد كده الأخيرة رقم 7، وهي مهمة قوي، ويعني هي من أحد المعلومات اللي بملايين في الكورس، فأنا طلعتها هدية ليكم. انتبه، الفقير من سيكولوجيته إنه بيقول الأهم العطاء، مش مهم الأخذ، أنا بعطي بس مش مهم أخذ. انتبه كويس قوي. فتلاقيه دايما بيدي للناس ما بياخدش منهم. عارف هو بيعمل ايه كده؟ بيبرمج نفسه، بيبرمج الكون على عدم الأخذ، فيقوم متقفل له الأخذ طول حياته لغاية ما يعدل ما في نفسه. تخيل، للأسف ده تكبر، ده نوع من الكبر. لا أنا أدي بس ما أخدش، ويتجنن لو حد اداله ويتضايق. لا أنا أدي بس، ده كبر مغلف بشكل عطاء. الغني واعي إن في قانون كوني، كما أنفقت سيخلفه، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وبالتالي هو بيعطي وبيأخذ في نفس الوقت. حتى لو هو غني بيتعامل مع حد فقير بسيط فهو أعطاله، لما الفقير يبقى عايز يردها له بحاجة على قده بسيطة بيتقبلها وبيخليه سعيد وخليه مبسوط بمنتهى التواضع، وبيقبلها منه عادي، مش يقول له لا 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 أنا مش هاخد. ده تكبر. فبسبب التكبر بتلاقيه بيقفل كل العطاء اللي في الدنيا. ممكن تكون بتسمعني وانت عمال تفيد الناس وعمال تعمل لهم كذا وعمال تعمل وتعمل وتعمل، وانت متبرمج على ايه؟ ان انا بعطي مش مهم اخد. ده برمجة رسمي على الفقر. خلي بالك، الغني تلاقيه لما يجي في قيمة هيقدمها ولا في فعل هيعمله، لما يكون في مقابل بياخده عادي، ساعات بيحط المقابل، هو واعي ده جهد مقابل جهد. الفقير ايه ده؟ انت هتكون مادي؟ ده سنة الحياة، سيبك منهم. وهو لما يقرر بقى، لأن ربنا بيغنيه، لما يقرر هو يزكي أو يتصدق بيعملها بعد ما بقى غني، فبيقدر يتصدق أضعاف مضاعفة من الفقير، لأنه ماشي بالسنة الكونية الحقيقية. الفقير عايش مبدأ اللي بيعطي بس وما بياخدش، فتلاقيه دايما بيقع في حتة اللي بنسميها بالمصرية كده بيجي على نفسه، اللي هي باسم الدين بيظلم نفسه، بيدي للناس ومش مهم أنا. فتلاقيه بيشد لحياته كل المستغلين وياخد كل صدمة والتانية، وبعد ما يكبر يكون خرج كل طاقته وكل صحته وكل عافيته على الزوج بقى، أو لو زوج يبقى على الزوجة أو على الأولاد أو على العيلة أو على الإخوات، وهو فاكر إنه ماشي صح. وبعدين يوم ما مستني عايز ياخد بقى تلاقي الدنيا قفلت معاه ومحدش بيديله، لأنه مبرمج نفسه من بدري على العطاء فقط بلا أخذ. انتبه، دي حتة خطيرة جدا جدا جدا، فلازم تركز وتنتبه للنقطة الدقيقة دي، لأن هي نقطة محورية في برمجة طاقة جسمك على العطاء ثم الأخذ، أو على العطاء بلا أخذ. عارف، الغني بيتعامل بسيكولوجية أنا أستنفع وإنت تستنفع، أنا أستفيد وإنت تستفيد. الفقير بيتعامل بمبدأ مش مهم أنا أستفيد، المهم أنت تستفيد. وبالتالي بيبدأ يحس بالسعادة ويحس بالراحة لما يدي ده ويدي ده ويدي ده وهو ما استفادش حاجة. على فكرة ده غلط جدا لو أنت ما عندكش مصدر للدخل وما عندكش رزق وما عندكش حاجة بتجيب لك دخل، وانت عمال شغال في الحاجات الخيرية او الحاجات اللي قد تكون فيها نفع للآخرين من غير ما تحصل على حاجة. في الأول شكلها حلو، لكن هتبدأ تفوق بعد ما طاقتك تستهلك وجسمك يستهلك
وافكارك تستهلك ان انت اصلا ما عندكش مصدر للدخل. فيا فرحتي بالكام سنة اللي انت عملتها عشان تفيد الناس، جهد بسيط، لكن غيرك ركز في نفسه، عرف يكسب كويس قوي، عرف يبقى غني، بقى دلوقتي بيفيد اضعاف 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 اللي انت بتعمله، وعمال يزداد ويزداد ويزداد سنة بعد سنة، لانه عايش بالتوازن ولم يبخس نفسه حقها ولا الاخرين حقهم. دي كانت نقاط سريعة كده، يا رب اكون افدتك ان شاء الله الرحمن. الناس اللي تسأل على الكورسات، عندي ليكم خبر حلو قوي، يمكن العد تنازلي شغال دلوقتي، وقريبا مفاجأة، قوة الكلمة والتفكير وغيره ستستطيع ان تراه في اي مكان في العالم. ربنا يوفقك يا رب، ويجعل كل حياتك غنى. عيد الحلقة مرة واثنين وثلاثة، انشرها وتصدق بيها على اصحابك واللي تعرفهم، انفاق عشان ربنا يديلك اكتر، لان كل انسان يصبح غني لما يطبق الحاجات دي صدقني هيجي لك اضعاف اضعاف، وهيجي لي انا كمان. اراك بألف خير في الحلقة الجاية من حلقات الفيديو. شكرا جزيلا.